غير بالفرشيطه. كانوا زمان يطلعوا خبزه الموسكوتشو اللي كنا نشمو ريحته من الحومه قبل ما نلحقوا للدار، ويجي خفيف والداخل مشمخ، وانا هكذاك نحبه، وحتى في البنه يجي بنين على اللي رانا نديروهم، وغير في 5 دقائق تكونوا وجدتوه ودخلتوه يطيب. في le récipient ديالي كنت حطيت ثلاث حبيبات بيض، قرصة تاع الملح، وكاس ماشي معمر تاع السكر. خلطت بال fouet حتى داب لي هذاك السكر، ومن بعد ضفت الزيت والحليب غير بالعقل، زدت la vanille وتقدروا تزيدوا مبشور الليمون، واستعملت فرينه ماما T45 الممتازة اللي راح تخلي المسكوتشو تاعي بزاف خفيف، وضفت منها كاس. دخلت هذه الكمية تاع الفارينه في الخليط، خلطت شوية ومن بعد زدت كاس ناقص ربع تاع الفارينه مع la levure. كملت دخلت الفارينه ديالي في الخليط، وانا هنا زدت له les pépites de chocolat، تقدروا ديروهم ولا تستغناو عليهم. وهكذا في 5 دقائق كنت كملت ودرتو في ال moule. ال moule ديالي كنت دهنته بالزبده، تقدروا تدهنوه بالزيت وترشوا عليه الفارينه، ودخلته لل four اللي كنت سخنته من قبل على 170 درجه. غير يتحمر شوية من التحت تشعلوا له من الفوق وما تحمروش بزاف. le charme ديالو كيجي هكذا غير صفر، زيدوا رشوا عليه غير شوية sucre glace وهو واجد للقهوة تاع العشيه. من زينها وصفه اليوم، وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.